Bonsoir البنات، اليوم جبت لكم طاجين الزيتون على طريقة المطاعم، يجي بنة على بنة. نتمنى تجربوا الوصفة. نبدو بسم الله الوصفة تاعنا. هنا درت حبة بصلة مع زوج حبات جزر قطعتهم دوائر، ودرت طرف تاع اللحم، درت ورقة رند، عود قرفة، نجمة، هذه نجمة الارض، ودرت شوية حرور، شوية ملح، سكينجبير وكركم وصاي. خليتهم يتقلوا هنايا مليح، وجيت حكمت كاسرونه درت فيها شوية زيتون وشوية ماء، خليه يطبخ شوية باش يروح له هذاك الملح، ونضيفوه في الكيكوطه تاعنا. واحدة اخرى درت الماء يغلي باش نمرقو به. بعد ما تقلوا الصوالح تاعنا، حكمت حبه طوماطيس صغيرة وزوج فصاص ثوم ربيتهم ونضيفوهم. نضيفو الزيتون تاعنا بعد ما صفيناه. نبدو نمرقو بالماء حامي، ديروا الماء حامي، ما ديروش ماء بارد. نديروا الماء حتى يتغطى اللحم تاعنا، ونبلعوا la cocotte ونخلوها طيب في خاطرها، نقصوا لها الغاز ونخلوها طيب في خاطرها. وفي التالي كي نبغوا نقدموه نقلو شوية فريت والملح، ما تكثروش حتى في التالي ذوقوا وشوفوا. هذه هي النتيجة بعد ما طابت. دروك نحطوها في صحن التقديم، وهذه هي النتيجة النهائية. ما تنسوش ديروا j'aime و abonner. صحتكم البنات.